صباح اليوم الاخوان العاصفة قوية الاخوان، البرد تقريبا كيف ما كتشوفوا معايا دايز واحد 120 كيلومتر في الساعة. وكنتمناو الاخوان الحيطة والحذر لجميع المواطنين، والله يكون مع الناس اللي ساكنين في العروبية. في الصراحة الناس اللي كيسكنوا في العروبية راه كيتكرفصوا شوية، يعني كيف ما كتشوفوا راه كلشي كيطير، كلشي كيتقلع من بلاصتو، كيبقى الربيع هو اللي كيبقى. والحمد لله والشكر لله، هاد النعمة اللي كنعيشوا فيها وهاد الخضوره، هاد الشيء راه فضل مع الله سبحانه وتعالى. شوف معايا، شوف معايا الاجواء كي دايرة، شوف معايا البحر، شوف معايا البحر، شوف معايا راه البحر هذاك، شوف معايا البحر، المواج ديالو تبارك الله تالين واصلين تبارك الله. عاصفة الاخوان راه اللهم بارك الاخوان كما كتشوفوا معايا، عاصفة قوية وخطيرة هذا الصباح الاخوان. وكنتمناو من المواطنين ياخذوا الحيطة والحذر. الحمد لله كاين بزاف ديال البرد وبزاف ديال الشتاء، يعني المواطنين يردوا البال لا طير عليهم شي حاجة، حيت حاليا دابا كيف ما كنشوف انا بالعين المجردة يعني القزير كيطير، العود كيطير، يعني الانسان يرد بالو لا تجي فيه شي حاجة. وكنتمناو السلامة لجميع المواطنين، وكنحمدوا الله وكنشكروه على هذا الخير، هذا راه نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. وهنا راه كنتمنى الرسالة توصل، ونتلاقاو في شي فيديو جديد. وسالينا سالات الحفلة.